السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بالنسبة للاشتقاق كتذكير ومراجعة، كاين عندنا الاشتقاق في نقطة والاشتقاق على مجال. بالنسبة للاشتقاق في نقطة، يعني فاش كندرسو السؤال كيكون على الشكل التالي: ادرس اشتقاق الدالة اف في النقطة اكس زيرو، وغادي نشوفو على اليمين وعلى اليسار. دونك فاش كنتكلمو على الاشتقاق عند اف في اكس زيرو، كنحسبو لا ليميت اكس كتؤول لاكس زيرو. الا كنا خدامين على اليمين كندير بلس، يعني اكس كتؤول اكس زيرو بلس. كان خدامين على اليسار كنديرو موان. هنا بصفة عامة لا ليميت اكس كتؤول اكس زيرو، دير اف ل اكس ناقص اف ل اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو. يعني كنشوف معدل التغير للدالة اف. دونك اف ل اكس موان اف ل اكس زيرو، يعني خصني نكون حاسب الصورة ديال اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو. كنشوف هاد النهاية هادي إلا لقيتها عدد حقيقي كينتمي لR، كنقول بلي اف قابلة للاشتقاق في اكس زيرو. إلا خدمت على اكس زيرو على اليمين في اكس زيرو إلا كانت اكس زيرو بلس، على اليسار د اكس زيرو إلا كانت اكس زيرو موان. وإلا لقيت بلس ولا موان لانفيني كنقولو اف غير قابلة للاشتقاق. وهنا كتكون على اليمين أولا على اليسار في اكس زيرو. يعني كنحسبو هاد معدل التغير، لقينا كيساوي لنا عدد، راه اف قابلة للاشتقاق في ديك العدد. لقينا بلس ولا موان لانفيني، راه اف غير قابلة للاشتقاق على اليمين أولا على اليسار في اكس زيرو، على حساب لا ليميت اللي عندنا هنا، واش بلس أولا موان. دابا بالنسبة للتأويل الهندسي، بالنسبة للتأويل الهندسي إذا كانت الدالة اف قابلة للاشتقاق، يعني حسبنا لا ليميت اكس كتؤول اكس زيرو، دير اف ل اكس ناقص اف ل اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو. لقينا واحد العدد حقيقي ال من ار، مثلا صفر أو لا اثنان أو لا ناقص واحد إلى آخره. هنا التأويل الهندسي هو أن سي دو اف يقبل مماس في النقطة، مثلا أ للإحداثيات ديالها إكس زيرو اف لإكس زيرو معادلته إكغيك كتساوي لنا اف بريم لإكس زيرو عامل لإكس ناقص إكس زيرو زائد اف لإكس زيرو، بحيث هاد اف بريم لإكس زيرو إكس زيرو كتساوي لنا ال هي ديك العدد اللي لقيناه في لا ليميت. دونك هاد العدد هذا هو المعامل ديال معدل التغير اللي هو معدل التغير. دونك يقبل مماس في النقطة إلا كانت إكس زيرو. إلا خدمنا بإكس زيرو بلس كنقولو يقبل نصف مماس على اليمين في النقطة، معادلته كذا. إلا كانت إكس زيرو موان يقبل نصف مماس على اليسار النقطة كذا، معادلته إكغيك كتساوي اف بريم دروات ولا اف بريم غوش على حسب واش اليمين ولا اليسار. دونك معادلة المماس هي هذه. وممكن يتطرح سؤال مستقل مباشرة يقولك اكتب معادلة المماس لسي دو اف في النقطة ذات افصول كذا. يعني إكغيك كتساوي اف بريم لإكس زيرو. إلا حسبت الاشتقاق في نقطة داك العدد هو اف بريم عامل اكس ناقص اكس زيرو اللي هو ديك القيمة زائد اف لإكس زيرو. ما حسبناش هاد النهاية كنمشي للمشتقة وكنعوض اكس باكس زيرو. هذا بالنسبة للتأويل الهندسي للدوال القابلة للاشتقاق. إلا كانت عندي لا ليميت اكس كتؤول لإكس زيرو بلس ولا موان، اف لإكس موان اف لإكس زيرو على اكس موان اكس زيرو، ولقيت بلس ولا موان لانفيني. دونك اف غير قابلة للاشتقاق على اليمين أو على اليسار في اكس زيرو على حساب واش اكس زيرو بلس ولا موان. والتأويل الهندسي هو أن سي دو اف يقبل
نصف مماس. علاش نصف مماس؟ لان كنخدم غير على اليمين اولا على اليسار. كتذكير اكس زيرو هي هادي، هاد القيم هادو هما اكس زيرو بلس، وهاد القيم هادو اكس زيرو موان، يعني على اليسار وعلى اليمين. دونك سي دو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو، ممكن يكون الأعلى وممكن يكون الأسفل. فوق باش غادي نعرف واش الأعلى ولا الأسفل، العملية بسيطة، هي كنشوف هاد الإشارة هادي مع هاد الإشارة. دونك هاد الجداء هذا ديال هاد الإشارات إلا كان موجب نحو الأعلى، إلا كان سالب نحو الأسفل. بمعنى إلا كانت عندي إكس زيرو بلس ولقيت هنا بلس لانفيني، دونك بلس في بلس هي بلس، يعني النصف مماس موجه نحو الأعلى. كانت هنا موان هنا بلس، موان في البلس هي موان، دونك موجه نحو الأسفل. يعني كنشوف الإشارة اللي عندي هنا والإشارة اللي عندي هنا، كانت موجبة نصف مماس موجه للأعلى، كانت سالبة نصف مماس موجه نحو الأسفل، على اليمين أولا على اليسار في النقطة أ ذات الإحداثيات إكس زيرو إف لإكس زيرو. دونك كنشوف واش الدالة قابلة للاشتقاق أو لا غير قابلة للاشتقاق، وكنشوف كل وحدة والتأويل الهندسي. دونك هذا الاشتقاق في نقطة. غادي نشوفو دابا الاشتقاق على مجال. دونك فاش كنتكلم على الاشتقاق على مجال، هنا كنشوف عندي العملية تاع الدوال المشتقة، غادي نجمع كلشي في واحد الجدول. غادي نحط هنا الدالة اف ونحط هنا المشتقة ديالها. إلا كانت عندي الدالة على شكل أ، دونك هاد الاشتقاق على مجال الوظيفة ديالو هو اللي كيحدد لينا الرتبة ديال الدالة، واش تزايدية ولا تناقصية. نفترض مثلا اف كتساوي واحد العدد أ، دونك المشتقة ديالها هي صفر. إلا كانت كتساوي إكس، المشتقة ديال إكس هي واحد. المشتقة ديال أ إكس هي أ، يعني من جيت من هنا لهنا راه كندوز للبريم. عندي إكس أس إن هي إن في إكس أس إن ناقص واحد. إلا كانت عندي واحد على إكس، المشتقة ديالها هي ناقص واحد على إكس أس اثنان. عندي مثلا جذر مربع إكس، المشتقة ديالها واحد على اثنان جذر مربع إكس. عندي مثلا ln د إكس، المشتقة ديالها هي واحد على إكس. عندي المشتقة ديال إكسبونونسيال إكس هي نفسها نيت إكسبونونسيال إكس. عندي إكسبونونسيال أ إكس، المشتقة ديالها هي أ إكسبونونسيال أ إكس. بالنسبة للدوال المثلثية كنحتاجوهم في الفيزياء بزاف، أما في الامتحان الوطني مستبعدين لأن البروغرام داخل في إلين والإكسبونونسيال. عندي هنا الكوسينوس ناقص الكوس، عندي هنا السينوس وهنا ناقص السينوس، بمعنى القيم الموجبة للكوس، القيم السالبة للكوس، القيم موجبة للسينوس، القيم السالبة للسينوس. إلا مشيت في هذا الجزء هذا راه كنحسب المشتقة، بمعنى المشتقة ديال السينوس هي الكوس، مشتقة الكوس هي ناقص سينوس، مشتقة ناقص سينوس هي ناقص كوس إلى آخره. إلا مشيت في المنحى المعاكس كنولي كنقلب على الانتغرال، يعني الدالة الأصلية ديال اف لي اكس، بمعنى الأصلية ديال ناقص سينوس هي الكوس، الأصلية ديال الكوس هي السينوس، الأصلية ديال السينوس هي ناقص الكوس. غادي نشوفو العملية تاع الدوال القابلة للاشتقاق. مثلا عندي دالة اف زائد دالة جي، دونك هي اف بريم بلس جي بريم، يعني فاش يكون عندي الجمع كل دالة كنحسب المشتقة ديالها. عندي اف فوا جي هي اف بريم في جي زائد اف فوا جي بريم، يعني كناخد الدالة الأولى ندير ليها المشتقة في الدالة الثانية، زائد كنحتفظ بالدالة الأولى وندير المشتقة ديال الدالة الثانية. عندي اف أس ان، كناخد الأس اللي هو ان في اف أس ان ناقص واحد فوا اف بريم، ونردو البال هاد اف بريم غالبا كنساوها، دونك كنهبط الأس ونقص واحد من الأس ونضربو في المشتقة. عندي اف
على جي. بطبيعة الحال هنا جي خصها تخالف صفر، كتساوي لنا اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم سور جي كاري. دونك كناخد الدالة الأولى نديرها مشتقة في الدالة الثانية ونحصرهم بالترتيب، ناقص ناخد الدالة الأولى في مشتقة الدالة الثانية على اللي عندي في المقام أس 2. إلا كانت عندي جذر مربع اف كتساوي لنا اف بريم على جوج جذر مربع اف. إلا كانت عندي الين ديال اف، الين ديال شي دالة من غير اكس، كناخد ديك الدالة ندير لها المشتقة على نفسها، يعني داكشي اللي عندي لداخل ديال الين ندير ليه البريم على نفسها. عندي اكسبونونسيال اف لاكس مثلا، كناخد ديك الدالة اف بريم ندير لها المشتقة في اكسبونونسيال اف دو اكس. دونك هادو هما معظم الدوال اللي كنتعاملو معاهم. و إلا كانت عندي واحد على اف كاختصار هي ناقص اف بريم على اف أس 2. و إلا كانت عندي ألفا فوا اف كنحتفظ بداك العدد ألفا حقيقي في المشتقة ديال ديك الدالة. يعني إلا كان عندي عدد في دالة نقدر نحتفظ بداك العدد ونضرب في المشتقة ديال ديك الدالة. دونك هنا غادي نشوف الاشتقاق في نقطة، وهنا كنشوف الاشتقاق على مجال. الوظيفة ديال الاشتقاق على مجال هي باش كنحددو الإشارة ديال المشتقة باش كنشوفو تغيرات الدالة، كانت موجبة الدالة تزايدية، كانت سالبة راه الدالة تناقصية.